السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده في شهوات السباعي. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واش راكم مبروكه؟ الفيديو اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الرغيفه د العيد اللي ما كتخطاناش مع الحلويات د العيد، واللي جاي يبارك لينا العيد كنحطوا ليه الرغيفه. وهاد الرغيفه اللي غادي نحضر معكم راها تقليديه صادقه 100%. طريقه التحضير ديالها مشروحه، المقادير مضبوطه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. الرغيفه ديالنا ها كيفاش كتجي مورقه وكتجي هشيشه. ها الحشوه اللي فيها. كنتمنىكم تجربوا هاد الرغيفه، راه كتجي رائعه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. وما تنسونيش بلي لايك، واللي عاد اكتشف القناه يدير معايا اشتراك وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. عندي هنايا نص كيلو نتاع الطحين الفورس الممتاز، 500 غرام. بطبيعه الحال غربلتو، نزيد عليه واحد 4 ديال المعالق كبار تاع الجلجلان. حمرتو شويه وطحنتو، ولكن غادي يكون مسحوق بزاف باش ما يقطعش لينا العجينه. 1 2 3 4. هنا 10 نتاع الحبات المسكه الحره مدقوقين. 10 حيت غير نص كيلو نتاع الطحين هذا قياسو. نص خماره تاع 8 غرام، نص. عندي هنا معلقه صغيره د النافع، نص معلقه ديال القرفه صغيره. دابا غادي نخلط هاد النواشف الطحين نسجمو مع الطحين صافي. دابا خلطت فيه هاد النواشف، نزيد فيه معلقه كبيره ديال الخل، معلقه صغيره ديال السمن، نص كاس ديال الزيت العنبه غير نص، الزعفران الحر شعره، سخنت الماء ودرتو عليه حتى طلق مزيان. هذا هنا عندي الزهر ما زهر، هاد الكاس صغير قياس 10 المعالق كبار اللي كيهز هاد الكاس. غادي نبدا نخلط هاد الزيت والزعفران شي اللي دزت، وغادي نزيد عليهم ما زهر. الا خصنا شويه د الماء نزيدو نكملوه. انا عندي الزهر شويه مجهد، ما نزيدش من الزهر، نزيد غير من الماء. الزهر ديال الدار كيكون شويه ريحته مجهده. الكاس فاش كان الزعفران زدت فيه شويه الماء، زيد شويه ديال الماء. غنزيد الماء غير بالقياس باش ما تجيش تاني عجينتها مرخوفه بزاف، شويه تكونش قاصحه وما تكونش مرخوفه بزاف، باش ملي نبغيو نشكلوها تجينا قاده في العجينه. دابا هي العجينه صافي دابا وجدات، تكون على هذا القوام، تكون عجينتها شويه مرخوفه ماشي قاصحه بزاف. دابا غادي نقسمها على 2 ديال الطراف هكا. غادي نشكلها على كويرات ونخليهم يرتاحوا. هنا يرتاحوا. دابا خليت العجينه ترتاح. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للحشوه. عندي هنا واحد 200 غرام ديال اللوز اللي سلقتها
ونقيتها وطحنتها بمعلقه كبيره نتاع السكر، حيت ما خصوش يكون فيه السكر بزاف. دابا غادي نزيد فيها شويه نتاع الزبده دايبه، شويه قيس واحد 2 معالق ديال الزبده كبار. عندي هنا ما زهر تا هو غير شويه، قليل من القرفه، ما كاملش نص معلقه حيت اللوز قليل. دابا غادي نحرك فيه هاد الزبده والزهر، شويه ديال القرفه، حيت هاد اللوز خصنا حتى هو نقومو باش ما تجيناش الحشوه فيهم قاصحه، يجي رطب. راه كيجيو زوينين، هاد الرغيفه كتجي زوينه، الرغيفه واعره بدا في العيد كنديروها مع الحلويات، واعره بدا من الرغيفه تكون مع الحلويات. هادي راه الرغيفه تقليديه. شويه ديال الزبده، شويه الزهر، رز يكون على هذا القوام باش تنشكلوه على حساب الرغيفه تيكون رطب. غادي نشكلها كويرات، نديرها هكا على شكل طولي بعدا. هو الاول دهن شويه بالزيت، كيجيونا هاد الكويرات مقادين هكا بلا ما نبقى نقطع ونحط، كيجيو على هاد القياس هكا مقادين. كندهن يديا هكا شكل كوير هكا، نشكل فيهم كويرات حتى نسالي هاد العجينه اللي عندي. هانتا الكويرات قداش ديرهم صغار على حسب هاد الكويرات اللي درت ديال العجينه، ماشي يكونوا كبار عاود بزاف. هادو ديال اللوز يجيو مقادين معاهم. ها غادي نبدا نكرسهم، كندير شويه الزيت باش يطلقوا. كويرات اللي شكلت ديرها هنا الوسط، قلب عليها هاد الجهه، بالجهه الاخرى نجيب هاد الجهه، تنبقاو نقادو مزيان عاد كنطويو هكا. نعاود ندير وحده اخرى، ندير لها هكا كردها شويه مستطيله باش كتجينا في الطيه ديال الرغيفه مقاده. نعاود نقلبها، نقد عليها هاد الطرف الاخر، نبقى هكا مستمره
تنكمل الكميه اللي عندي. هكا رقق، ديروا شويه رقاق هكايا تجي هي الوسط. هاد شويه نتاع اللوز. الحشوه خاصها تكون ماشي كثيره بزاف باش ما تقطعش العجينه، على قياس هاد شويه العجينه. هذا هو القياس اللي خصو يكون فيه. ندير وحده هكا ونقلبها، ونولي نقلب عليها هاد الطريف الاخر باش ما تخرجش الحشوه في القلي. كنكونوا نقليوهم ما تخرجش هاد الحشوه. صافي هما الرغيف هاد دابا كملتهم، ولكن ما غاديش نقرصهم بزاف، غير شويه بحال هكا، غير هكا شويه. نبقى هكا حتى نكملهم نوليو نتلاقاو. دابا راني دايره الزيت كتسخن، ولكن خصني نثقبهم بفرشيطه غير صغيره. باش كنثقبهم هكا نثقبهم. دابا غادي نبدا نرميهم، الزيت سخنات. غادي نبقى هكا حتى نعمر المقله، ومن بعد غادي نقص عليهم باش يطيبوا على خاطرهم، حيت فيهم الحشوه لداخل ما جاوش رقاق بزاف. خصنا نعطيهم الوقت في الطياب باش يجيو الطياب ديالهم واقف. هكا غادي نبقى مستمره حتى الطياب. خصنا نعطيوه الخاطر، هو اللي مهم. الا ما جاوش طايبين مزيان ما كيجيوش في المنظر، وحتى من الداخل كيجيو بحال معجنين حيت فيهم الحشوه ومضوبلين. كنديروا جهه الفوقانيه ونديروا الجهه التحتانيه مطويين على 4. ضروري خصنا نعطيهم الوقت في الطياب باش يجي الطياب ديالهم واقف. صافي دابا هاد المقله طابت، غادي نحيدهم. كنقطرهم من الزيت مزيان باش ما تكونش ليا الزيت في العسل. صافي دابا غادي نخليهم في العسل شويه ونعاود نحيدهم. غندخلهم شويه في العسل، راني غادي نحيدهم دابا، ما غاديش نخليهم في العسل بزاف باش ما يشربوش العسل، ماشي بحال الشباكيه هما. صافي دابا غادي نحيدهم من العسل. كما قلت لكم هما ما تيتعطلوش في العسل، ماشي بحال الشباكيه. ها هي الرغيفه ديالنا وجدات، ها هي في طبق التقديم. درت ليها وجهها بشويه ديال الجوج المحمر، وكنتمنىكم تجربوها. وعواشركم مبروكه وعيدكم مبارك سعيد. الى فيديو مقبل ان شاء الله.